اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم، تعالوا معايا النهارده هنعمل معاكم طبق مكرونه بطريقه جديده جميل جدا شهي يشهي. اليوم اللي احنا بنجيب فيه طماطم ونعملها صلصه، طبعا بنجيب كميه بنحب نعمل فيه مكرونه مع لحمه مسلوقه. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي. ايه رأيكم؟ جميل ورهيب. يلا بينا. حطيت مقلاية كده على البوتاجاز، مقلاية كبيرة، وحطيت فيها حوالي 4 معالق أو 5 معالق زيت زيتون. نزلت فيهم بشوية توم محطوط عليهم شوية كمون، ويلا بينا نقلب فيهم لغاية ما يبدأ كده الريحة بس بتاعتهم تطلع. خلاص كده ريحتهم طلعت. يلا جيب الصلصة بقى وحطيها عليهم. بصوا حبة التوم دول هيودوا عندكم الصلصة والمكرونة في حتة تانية خالص. ادي المكرونه الصلصه اهي، طبعا انا يا دوبك كنت سلقاها ويا دوبك فرماها. يلا بينا كده بقى ايه، حطينا المكرونه الاسباجيتي بقى على البوتاجاز ايه تتسلق. واحنا بنعمل في التسبيكه بتاعه المكرونه اللي بالثوم والملح والفلفل والبهارات مع شويه كمون محطوطين على الثوم. يا سلام بقى لما تجيبي حته معلقه سمنه فلاحي كده يا وعدي وتحطيها في قلب الصلصة بتاعتك، هتخلي الشمخة بتاعتها في حتة تانية خالص. كمون وشطة وفلفل وملح. زبط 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 زبط، انزلي عليهم معاهم كمان بمعلقة سكر. هتعدل معاكي الطعم وتخلي الطعم بتاعك في حتة تانية خالص، مبقاش فيه مزازة في الطماطم. خلاص كده احنا سبكنا وعملنا بقى التسبيكة بتاعة المكرونة، وتبلناها وبهرناها وخليناها ايه اروع ما يكون. زبط زبط. خلصنا. انزل بقى بالمكرونة اللي اتسلقت بعد ما اتشطفت، انزلي بيها على الصلصة، قلب قلب. يا وعدي حبة مكرونة ريحتهم عليهم شمخة رهيبة، ريحة كده تجيب آخر الدنيا مع اللحمة المسلوقة. وعملنا معاكم قبل كده اللحمة المسلوقة، لحمة سمباري سلقاها. ايه رأيكم؟ أكلتنا سهلة بسيطة جميلة، الكل بيعشقها، وكل ما تقدميها بطريقة جديدة هيعشقها. الجميع هتطلع معاكي جميلة ورهيبة والطعم حكاية.